شو بدك تخبرني شو صاير معه؟ شو بك؟ فارس انضرب. مين عمل هيك بفارس؟ يوسف انت بعت حدا ينتقم من فارس من ورا اللي صار امبارح مع البابا؟ المتهمين كتار. ما إلي علاقة باللي صار مع فارس. معقول تكون يسمع؟ بس مين ممكن يتورط بهالشغلة؟ بنصحك إذا عم تجربي إنك تكسريني توقفي. ما جعبالي أذيكي. الجزء الثاني من ما فيي. لما بحكي معك بتردي علي. جنيت فارس؟ يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.